واش خوتي، je pense تكونوا كامل لاباس، كامل بخير. باش نقول لكم واحد الحاجة صغيرة برك، قطعت بزاف على اليوتيوب ولا بالي بلي طولت ومنا، بصح je préfère انا نحط كيما نقولوا les vidéos تاعي في الفيسبوك، parce que لقيت بلي كاين كيف راهم يشوفوهم الناس، راهم كذا راهم كذا. كي تسرح شوية ال page تاع اليوتيوب نولي نحط فيها. Bon دوكا انا رايح ندير واحد الفوطو، تما راهم تكونوا معايا دوكا. ايوا راح نديرها مع واحد البنادم، راح هو ما عنده حتى دخل، هو يصورني برك، هذا ما كان. Bon اليوم راح تكون الفوتو تاعنا normalement بالسوني، سوني وراهي راح تكون بهذه، تسمى اللي بديت بها الفوتوغراف، فيها précision شابه صافي، شغل فيها الدقة هذيك تاع ال focus وكذا. نسيت شحال فيها من point هكذا. كان نشارجي les batteries. حقا بالمناسبة تليفوني راحت له l'afficheur. تسمى les stories وصوالح هذو ما كاع ما غاديش تشوفوهم من ورايح، désolé بزاف. حقا خوتي نسيت ما قلت لكمش بلي المليح في ال batterie هذه تاع سوني تشد بزاف، premièrement. deuxièmement عندي زوج les batteries، صافي هذه سوني نقدروا نقولوا كي نبقى نصور بها تشد لي يومين هكذا، وهذه فوطو برك. المهم تهلاو في روحكم و شو تهلاو في روحكم. المهم من بعد ان شاء الله هذا peace out. هو صح الا يبان له وجه صافي يعني. قول والله صح انت كي تشد الجورنال ما غاديش تخسر. ايه حنشد الجورنال بصح ما حاش ندخلو في وجهي يا حبيبي، على بالك باللي النار تلهب فيا. ايه بصح من بعد كيفاه تخسر؟ قول. شد هكذا. ايه ايه هكذاك. بصح وين تخسر؟ تخسر في الجورنال. ومن بعد؟ ها بعد تصور. من بعد هكذا. بصح بالك نجي، ميل، ميل روحك، ميل. يبان الفيزا. ميل روحك خو، اصبر. ايه ميل، ميل روحك موح. هاي نظف، نظف، خلينا منه يا خو. يا خوتي هذا البنادم كي يجي حنديرو فوطو ولا يدير البنادم هذا زمر. هو يعيط له. المهم خوتي هكذا مليحة، normalement مليحة. تقراو ويله بالحالة. ورا صالح بالك تحرق لنا صالح. يزرب روح تصور انت هاي. بالك تحرق لنا صالح. اي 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 روح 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 خلاص روح. ان شاء الله تشعل في يدو، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. En place. انا en place. Bon بسم الله. هذا قبل ما يشعل. ايوه فات. نعم هو في l'essence خير عاشو. Voilà. في خاطركم موي يا حدينا فيديو. اعطيني خاطر. احرق في الظلام. ما défilage والله غير تفكرت défoulage مش défilage. المهم خوتي تهلاو في روحكم. المهم شفتوا الفيديو كيف الحالة؟ لا لا اصبروا دقيقة. اروح هيا هيا باش تخرج معايا الفيديو. ارواح هيا. المهم صديق الطفولة هاوليك انا نخزرو هنايا، نخزرو هنا وتخزر. صديق ماشي الطفولة بصح راك تعرف كيف. المهم صديقي المفضل والمقرب هاوليك. هذاك تحكي لي علاش راك تحكي لي؟ المهم تهلاو في روحكم، ان شاء الله يكون عجبكم les photos كذا منا والفكرة كيف. ايضا ايا تهلاو في روحكم وبالك وجهك. اللحية يا ما كاش وتستاني. هاي هاي message.